السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم أعزائي وعزيزاتي بحلقة جديدة وفيديو جديد على أكلة طيبة كتير، هي كعك السخانة الحلبي. كعك السخانة الحلبي مثل الكعك الشامي، طيب كتير، بيتاكل مع الحليب والقهوة والشاي وكل المناسبات، بيحبه الكبير والصغير. مكوناته قليلة، شغله سهل كتير، وإن شاء الله تجربوه وينال إعجابكم تدعوا لي. على بركة الله. المكونات مثل ما شايفين قدامكم: 250 جرام طحين، حناخد كمان رشة ملح، بدنا كمان نص كاسة سكر، وبدنا نص كاسة زيت مازولا، وبدنا نص كاسة لبن أو حليب. بعدين هلا الشغلات الناشفة مع الطحين، كمان بدنا نص معلقة طعام baking powder، وبدنا نص معلقة طعام baking soda، وبدنا نص معلقة طعام محلب، ونص معلقة طعام فانيلا. وبالإضافة إذا بدكم نص معلقة طعام يانسون وشمرة مطحونات مع بعضهم إذا بدكم. أنا ما ححط لا يانسون ولا شمرة هلا. وبدكم سمسم وحبة بركة مشان نزين فيها الكعكات إذا بدكم، كمان هي كمان اختيارية. هلا حخلط المكونات الجافة وبعدين حط لهم السوائل وخلطهم مع بعضهم بالعجانة. هلا ححط المكونات الجافة مثل ما شايفين، وبخلطهم قبل ما احط اللبن والزيت. هلا بحط اللبن وبحط الزيت مثل ما شايفين. هلا عم تنعجن وبتصير هلا عجينة طرية لها ريحة حلوة. مثل ما بدكم يانسون وشمرة حطوا لها انتو اذا بدكم. نص معلقة طعام من الاثنين سوا مع بعض. هلا مثل ما شايفين ولا احلى منها. هلا بخليها ترتاح شي ساعة زمان، بغطيها بمكان بارد ترتاح ساعة زمان، بعدين برجع لكم. شايفين هلا ريحنا عجينة. هلا بدي اقطعها شقف صغيرة بحجم الكعك السخانة، ولكها بالسمسم مثل ما شايفين. بعدين بحطها على ورق الفرن، وبحطها بالفرن على درجة 400 فahrenheit، يعني حوالي 170 180 مئوية على الرف التحتاني ل 13 14 دقيقة. بعدين بطفي الفرن وبخليهم بالفرن حوالي 10 دقائق تانيات، وبشوفهم لحتى يغمقوا ويصيروا طيبين وريحتهم تطلع طيبة ويستووا. بعدين برجيكم اياهم. مثل ما شايفين فردتهم هلا عم بدورهم هيك، بدورهم لحتى يطولوا هيك شقفة، وبقسمها على الطول اللي بدي اياه، مثلا 10 سنتي 15 سنتي. بعدين بلكها بالسمسم، بعدين بحطها على ورق الفرن. هلا برجيكم اياهم بيخلصوا كلهم. هلا مثل ما شايفين حطيتهم بالصينية. هلا هيك الاشكال اللي سويتها، منها كعك مدور، منها كعك صحيح طويل، ومنها هيك يعني اشكال مختلفة اللي بتحبوه انتو. شايفين حطيتهم بالفرن. هلا بدي احطهم شي 13 14 دقيقة وشو عليهم بعدين على درجة 400 فahrenheit. منظر بياخذ العقل، ريحة حلوة كتير. بيان هلا 30 ثانية، بعدين بدي اطفي تحت الفرن وخليهم بالفرن شي 10 دقايق ربع ساعة تانيات مشان يتأمروا، وبرجيكم اياهم وقت نخلص. هلا مثل ما شايفين خلصوا، ريحة بتاخذ العقل، يعني جدكم ابو ابوكم ما اكل مثلها. ريحة بتاخذ العقل وطعمها طيبة جدا. هلا برجيكم اياها. هلا طلعتها من الفرن وحطيت لكم هون على الطاولة، ريحة بتاخذ العقل، جدكم ما اكل منها. ان شاء الله تاكلوها وممكن تاكلوا اصابعكم وراها. هي الكعك السخانة الحلبي يلي بعض المشاهدين طلبوا مني، ان شاء الله تجربوه ويعجبكم وتدعوا لي، ولا تنسوا الدعاء وال share وال like وال subscribe. وشوفوا شلون هي وحده sample، ها شوفوا اسمعوا ما احلاها، اسمعوا عم تقرش ولا اطيب منها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.